بسم الله الرحمن الرحيم. الله يعطيكم العافية طلاب الصف الرابع. اليوم إن شاء الله راح نحل أسئلة مراجعة الدرس الثالث تصنيف الحيوانات. لكن قبل ما نبلش في حل أسئلة مراجعة الدرس نراجع الدرس بشكل سريع ونعرف عن إيش بحكي. طبعا الدرس بحكي عن تصنيف الحيوانات، فهون شو بحكي لنا الكتاب؟ صنف العلماء الحيوانات في مجموعات حسب إيش؟ حسب صفاتها. فإحنا لما أخذنا الدرس الأول اللي هو التصنيف حكينا إنه الحيوانات والنباتات تتشابه في خصائص بنسميها خصائص مشتركة فيما بينهما، وتختلف في خصائص. شو هي الخصائص التي تختلف فيما بينها؟ زي طريقة الحركة وغطاء الجسم. وأخذنا أمثلة إنه مثلا الجمل والسمكة لها جلد قاسي، الجمل له فرو والنسر له ريش، فهذا هو غطاء الجسم. كل حيوان يختلف عن الحيوان الآخر. أما بالنسبة لطريقة الحركة فمثلا النسر يطير، أما الجمل يمشي على اللي هو الأطراف، أما بالنسبة للسمكة فلها زعانف تساعدها على الحركة. طيب، إذا هون تصنف الحيوانات أو صنف العلماء الحيوانات في مجموعات حسب صفاتها. ممتاز. ننتقل على الفكرة الثانية من هذا الدرس واللي هو مجموعات الحيوانات. فالدرس هذا وضح لنا شو هي مجموعات الحيوانات اللي عندنا. طبعا شو هي مجموعات الحيوانات اللي تم طرحها في كتابكم للصف الرابع؟ واحد، الثدييات. طبعا كل مجموعة أعطانا عليها أمثلة، يعني مثلا الثدييات أعطانا واحد الإبل، اثنين القرود، ثلاث الفيلة، أربعة الدلافين، خمسة الخفافيش. طيب تمام. اثنين المجموعة الثانية الزواحف، طبعا وعليها أمثلة. ثلاث المجموعة الثالثة الحشرات، المجموعة الرابعة الأسماك، المجموعة الخامسة الطيور، المجموعة السادسة واللي هي البرمائيات. طيب تمام. شو يعني البرمائيات؟ يعني تعيش في البر على اليابسة وفي الماء. ممتاز. بتعيش فترة هون وفترة هون. طبعا مجموعة الزواحف زي إيش أمثلة عليها؟ التماسيح، السلاحف، أفاعي. والحشرات من الأمثلة عليها اللي هو السرعوف، اسمه فرس النبي، والنمل. ومن الأمثلة على الأسماك اللي هي سمك السردين وسمك الكرب. طبعا هذا هي الأمثلة اللي مذكورة في الكتاب عندكم. ومن الأمثلة على مجموعة البرمائيات: واحد الضفدع، والضفدع احنا بنعرفه. اثنين السلمندر زي ما انتم شايفينه في الشكل. هسا لو بدنا ننتقل على أسئلة مراجعة الدرس، شو السؤال الأول بحكي لي؟ السؤال الأول بحكي لي أقارن بين الثدييات والطيور من حيث: واحد غطاء الجسم، اثنين وجود المنقار، ثلاث طريقة التكاثر. فلو بدي أقارن بين الطيور والثدييات من خلال هدول الثلاث خصائص، أنا عملت لكم جدول بسيط هيو زي ما أنتم شايفين. الثدييات والطيور من حيث غطاء الجسم، الثدييات لها شعر أو فرو. طيب الطيور لها ريش. من حيث وجود المنقار حكت لكم بأنه الثدييات منقار البط فقط من الثدييات اللي هو منقار، أما الطيور جميع الطيور لها منقار. أما بالنسبة لطريقة التكاثر، الثدييات بالولادة ما عدا منقار البط، أما الطيور بالبيض. طيب يعني كيف؟ يعني إنه الطيور تلد بالبيض، أما الثدييات تلد بالولادة. أقرب مثال لإننا بنشوفه على أرض الواقع اللي هو البسة، تصنف من ضمن الثدييات، أما الدجاج يصنف من ضمن الطيور. ممتاز. لو بدنا ننتقل على السؤال الثاني بحكي لي أضع المفهوم المناسب في الفراغ. واحد، حيوانات يكسوها الريش وترعى صغارها. طبعا الإجابة واضحة، أنا هيني مجاوبها عندكم هون واللي هي الطيور. اثنين، بحكي لي حيوانات تبدأ حياتها في الماء ثم تعيش على اليابسة. الإجابة أكيد واضحة، حكيت لكم إياها هاي المعلومة قبل شوي واللي هي
البرمائيات. طيب لو بدنا ننتقل على السؤال الثالث، شو بيحكي لي السؤال الثالث؟ أصنف الكائنات الحية الآتية في المجموعات المناسبة التي تنتمي إليها: 1 الجمل، 2 الذباب، 3 السلمندر، 4 الدعسوقة، 5 البقرة، 6 الصقر، 7 سمك القرش، 8 النمل، 9 التمساح، 10 الأفعى، 11 النسر، 12 البط. طبعا لإيش بده إيانا نصنفهم؟ زي ما أخذنا قبل شوي، لا اللي هو الثدييات، الطيور، الحشرات، الزواحف، الأسماك إلى آخره، البرمائيات. طيب أنا عملت لكم أيضا جدول يا طلاب الصف الرابع زي ما أنتم شايفين هون، اللي هو هي السؤال الثالث. عملت جدول وقسمته إلى هاي المجموعات الستة: الثدييات، الزواحف، الطيور، البرمائيات، الحشرات، الأسماك. وكل حيوان بينتمي للمجموعة تبعته حطيته تحتها، يعني زي الجمل ينتمي إلى الثدييات، البقرة تنتمي إلى الثدييات، النسر والبط ينتمي إلى الطيور، السلمندر ينتمي إلى البرمائيات، الأفعى والتمساح ينتموا إلى الزواحف، الذباب، الدعسوقة، النمل ينتموا إلى الحشرات. أما بالنسبة لسمك القرش فهو ينتمي إلى الأسماك. ممتاز. طيب لو بدنا ننتقل هسه على السؤال الرابع، شو بيحكي لنا السؤال الرابع؟ السؤال الرابع بيحكي لنا، خلينا نشوف شو بيحكي: هل يمكنني تصنيف الحيوانات في مجموعات أصغر بناء على صفاتها المشتركة؟ طبعا الإجابة أكيد نعم. التفسير: تصنف حسب وجود العمود الفقري أو العمود الفقاري، اللي هو العمود الفقري، إلى فقاريات ولا فقاريات. يعني أنا في عندي حيوانات تمتلك العمود الفقري، وفي حيوانات تفتقر، يعني ما إلها عمود فقري. طيب يعني زي السؤال اللي إجانا في الدرس الماضي، إنه هل يمكنني تصنيف النباتات إلى يعني بشكل أدق، وحكينا إنه في عندي أنا نباتات وعائية، نباتات لا وعائية. هاي طبعا صيغة السؤال مشابهة لصيغة السؤال السابق: هل يمكنني تصنيف الحيوانات في مجموعات أصغر؟ أكيد في حيوانات لها عمود فقري، وفي حيوانات ليس لديها أو تفتقر إلى العمود الفقري. طيب ما المجموعة؟ طبعا احنا هسه وصلنا عند السؤال الخامس: ما المجموعة التي أصنف فيها كائنا حيا يتكاثر بالبيض وتغطي جسمه الحراشف؟ طبعا الإجابة واضحة يا طلاب الصف الرابع، وهيني أنا جاوبت لكم إياها هون، بتقدر تنقلوا الإجابة على الدفتر. ننتقل لإجابة السؤال الخامس، والإجابة هي الزواحف. طبعا السؤال السادس والأخير بحكي لي: كائن حي ثدي يتكاثر بالبيض، لماذا يصنف في مجموعة الثدييات؟ الإجابة أكيد لأنه يرضع أطفاله، لأنه يرضع أطفاله. هيك بنكون انتهينا من حل أسئلة مراجعة الدرس. يعطيكم ألف ألف عافية.